ياك؟ برافو، سير. الدرس ديال اليوم اللي هو عندنا gel permanent. في gel permanent غادي نعرفوا كيفاش نخدموه بطريقة متقنه، طريقه صحيحه. كيف ما كتشوفوا هنايا، بعد ما قطعنا الاظافر، حيدنا les cuticules، ولكن صوت. زعمي زعمي زعمي، ما تخافيش، زعمي. الا كاينه شي حاجة حيديها. عندك تضربي غير اللحمة الحية ما تضربيهاش، يعني اللحمة الميتة كلها finition. هنا كناخذوا المقاسات ديال الضفار كاملين. طبعا ال palette فيها من 0 ل9. اكبر رقم هو اصغر حجم. غناخذوا المقاسات، كل قياس ديال الضفر غادي نجربوا عليه خوه باش غادي ناخذوا المقاس ديال اليدين بجوج. دائما كنتابع اي بواطه خديتها ديال الاظافر، فانا ضروري كنشوف فيها الارقام، ضروري خاصني نشوف فيها الارقام. بالنسبة الضفار اللي كنخدم بهم كتكون من نوعية ممتازة، يعني كيكونوا ضفار من النوعية اللي صحاح، اللي ما يتهرسوش دغيا، حتى لا حطيتهم الكليانه ما يتهرسوش ليها دغيا. هنا احنا كناخذوا في العبار. طبعا بنت ال formation شوية عندي، باقي متخوفه من الخدمة، كتخاف من الاخطاء، mais ماشي مشكل، هذا formation، من الخطا نتعلم. الاخطاء اللي كنديروها ما كنعاودوش نديروها مرة اخرى. يا ويلي واش فيك؟ حطي يدك، حطي يدك، ما كيسكرانه بالبن. شتي يا هكا وانت قابطه هكا. يا دابا donc هادي صافي، درنا ال finition، حيدنا les cuticules، حيدنا الضفار، بقينا déjà هي الضفاره مضرين شوية لان كانت دايرة faux ongles. حنا دابا غنخدموا faux ongles نص ونديرو فيهم الجيل قبل ما نلصق، باش الضفر يلصق ليا مزيان. غندير واحد نص برطه هنا، غير خبشه، ما نحكش، غير خبشه، غير ها ها، غير هنا، عندي ونجيب، عندي وجيبي، ها ها. هادشي عقلي عليا، راه انت غادي تطبقيه في الجهة الاخرى، يعني الجهة الاخرى ما نعقلش عليك صافي. وانا كنخدم نشوف الا كاين شي finition. شتي عندك pince à peau اللي دخلتي تنديرو نجبدو، حيت هاد اليد هادي كانت ما عليناش. المهم غادي نجي شوفي الطريقة كي غنشد الضفر. ندير كنشوف من الفيديو، غندير واحد النقيطه بحال هكا، شتي، ونقعد الكولا بحال هكا ونجي ها عقلي. حتى الا نسيتي ترجعي للفيديو تعرفي كيفاش. ونشدو وندير له ها، هانتي ها هو النص ديال الضفر. كنشوف في الفيديو استاذ مزيان، شتي ها هو لصق، ما يكونش فيه النفس. ونجي بالتتابع، نجي عاوتاني ندير نقطة هنا، ندير هكا، ندير ها ها، شي هاد البلاصة هادي، هاد اللحيمه هادي. شوفي صبعي شنو فيه، 1 2 3 مفروق. هاد اللحيمه انا غادي ندير له هكا، غيجي في هاد الفرقة هادي، ها باش نقبطو مزيان، باش يلصق ليا مزيان. ها شوفي النص شو كي كنقبط، شتي؟ كنشوف الفيديو. ما غيجي فيه، عرفتك مزيان، ما غيجي فيه لا النفس لا والو. شتي ها هو لصق. نجي عاوتاني العبر كله عندي، نجي عاوتاني ها العبار، هي راه بغاتهم carré، نركز carré من غير carré، لا carré باش ملي تحطيهم لها غتصايبيهم carré. زهرة واش كاين شي حد لداخل؟ فين لداخل؟ في la salle. لا. كنت؟ سير تكا مريضه. شتي كي كنلصق؟ كنشوف في الفيديو واخا ما كنشوفش. لا راه انا عرفتك كتشوفي في الفيديو، كنأكد لك. شفتهم. غنجي انا هاد اليد غنفينيها لك باش تشوفي، باش نخليك تخدمي هذاك الشيء اللي غادي نديرو خصك تطبقيه. بسم الله الرحمن الرحيم. نجي ها كنحط وكنعرف راسي فين حطيت، نثبت يديا. هاهي لصقات. نجي لهنا الا ما خدمتيش بهاد الطريقة غيبقى يجيك الضفر حول، يا غادي لهاد الجهة يا غادي لهاد الجهة، يعني تبع نفس الطريقة. لصقت دابا انا اليد، شنو غادي ندير؟ finition، نقلب لها يديها ياك. غادي ناخذ du solvant وغنجي ضروري هاد الحركة باش يكون finition مزيان. عندي ال colle عندي زايدة هنا، ما خصنيش نخلي هاد ال colle. هاد ال colle الا خليتها ومشات تنشفات غتولي يوليو الضفر مسخين بحال فيهم الوسخ. هما راه عمري خص ضروري يكونوا مفينين، حتى لا شي client شاف جاي يشوف ضفرك ولا شي حاجة ولا ديزام يسحبوا ضفرها، ما غيقولوش ملصقين. علاش؟ لانهم مفينين déjà، مفينينهم مزيان. علاش حنا كنقطعوا الضفر كنجدروه؟ راه على وديت هكا صافي. ونجي الا كان شي colle ولا شي حاجة نجي مزيان مزيان نفينيها ونوض ونخليك تفيني وحده ولا لا فيني حتى باش يلا غادي نجي هنايا. غنجي القياس ديال الضفر، بغيتي مطول ولا قصار؟ طوال شوية قداك ولا قصار مزيان مع البريد، ما يكونوش طوال بزاف، المهم moyen. شوفي كي حطيت يدي، كتحطي يدك على شتي باش ما كيطيرش الضفر، باش ما كيطيرش الضفر. تعصبش ليا يدك اختي. لا تنطل نشوف كيفاش طاب. ما تطليش غير ما تعصبش ليا يدك باش ما انا ما نضركش. طول طوال بزاف، نقص لها شوية كيك شوية. وغنجي دابا غنبرد. هي بغاتهم carré carré، ها. ودائما يد ال cliente فوق يديا شتي. ونجي هادو carré شتيهم؟ شفتهم هكاك بغيتيهم، هكاك بغيتيهم carré شتي. ولكن الا كانوا هي حيت يديها صغيورين، الا كانت شي وحده يديها غلاضين وقالت لي ديري carré، قول ليها دخلي فيهم في الجنب، انت عطيها الراي. هاد ال carré راه ساهلين في الخدمة، ساهلين ساهلين. شتي صافي مزيان. غنجي هي راه هاد الخدمة تخدمتها هاد الخدمة هادي، هي راه انايا عز عليا هادو مدورين. غنقتل دابا الخط شتي، وهذا حرش بزاف، تقدري تبغي تقتلي لها الخط. وتضريها في ظفرها. نجي هنا حتى طريقه الشده. طريقه الشدة مهمة. هذاك ال pince à peau ما كانش كتدخلي تحطيه غير هنا بحال هكا شي جلده ولا شي حاجة. راه ما دخلتوش استاذ، باقي حداك. تديش عليا. لا قلت لي راه فازق وانا نحطه حدايا باش ما بقى يصدي لك اصاحبتي. هذاك matériel الناس كتبقى عندهم كتزيد عليهم matériel اخرى. انا بقى عندي ال matériel اللي تعلمت به. دابا هاد الفيديو تلوحي ليا. غنلوحو غنمونطيه اليوم غدا يطرمى. يطرمى تدخلي تلقايه. هذا الخط هذا كيتقتل. يمشي مع اليد بحال بحال الضفر. اول مرة نعرف الجلد داير بحال هكا. صحابني كيتركب الضفر بحال ال permanent. ياك كنت راه تحطي قربي الكاميرا ليه باش تشوفيه مزيان. الضفر خاصو يكون يبان بحال ضفرك. ملي تحطي صبعك بحال هكا يبان لك مقاد. غادي مقاد. la forme غادا مقاده معاك. وهذا راه carré. بحال هكا بغيتك تخدمي بحال هكا، فهمتيني؟ كوني هاني تقني يدك. تقني يدك باش تخدمي مزيان. وانا نصيحة ما تشديش شهادتك وتجلسي في الدار. لا لا انا نخدم. خدمي حتى على حسابك ماشي مشكل. اجيبي البنات خدمي ليهم، تعلمي، تلقي يدك، خدمي بنص السعر، خدمي فابور في الاول كاع. نخدم فابور، فابور في الاول. هذه بنت، هذه صاحبه بنتي، هذه صاحبتي، هذه اختي، هذه. خدمي راه عندك ال produit غادي يبقى يتبيري مالك. خدمي للناس ولا تعلمي بزاف صح. تعلمي تعلمي تعلمي، راه يدي لك ال produit ماشي اللي غتقولي زعما غتضيعي فيه ولا ما غتضيعيش فيه. لا شاريه بزاف بزاف كاع، ولكن تعلمي. الصبايغه عندي عرفتي formation ديالك ووقت ديالك وجيتي وتمرضتي والراس والشقيقة وبعيدة. انا كنت حداك صح. قرب التليفون باش نشد ادق التفاصيل. شوفي حتى الطريقة كي كنشد انا هذه. كنشدها هكا في الاول ياك. شتي، وكندوز هكا جناب، وعاد كنرد هذه هكا وكنخدم بحال هكا باش نحكمها. صافي نجي هنا شوف كي كندورها. la technique ديال la brosse، la technique ديال المبرد راه ساهله، خصك غير وهي الخدمة تركزي باش تخدمي مزيان. carré يكون هكا ال carré، شوفي كي قابطه انا اليد هكا باش نحكم الصبع، باش انا منين ندير هكا يبان ليا ال carré. شتي carré carré، ما يكونش ovale ولا carré carré، يكون carré. نجي بقى لنا غير هذا الضفر وهاد البلاصة هذه اللي دايرة هكا اللي مدورة هي اللي تكون جهة اللحمة. فهمتي؟ la technique مع الاستمرارية. شي حد جاني بحال تيصوني عليك استاذه شي واحد. انا ما يصونيو هنا عندي.